بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم مع سلسلة التمارين المحاليل الإلكتروليتية والتركيز. السؤال المسطري كيقول أعطي نشوف التمرين الأول هنا، نديرو التمرين واحد. الجزء الأول نبداو بالسؤال واحد. أعطي الصيغ الكيميائية للأجسام الصلبة الأيونية، تسمى خصها تكون الأجسام الصلبة الأيونية ماشي اللونية، المتكونة من الأيونات التالية. إذا أعطونا الأيونات هنا بار موان و كا بلس، ومن بعد عطاونا اف موان و ا ال 3 بلس، اف موان و ا ال 3 بلس. عندنا أيضا اس 2 موان و ان ا بلس. باش نبداو في الدرس كيفاش كنديرو نلقاو الصيغة ديال الجسم الأيوني إذا كان عندنا الأيونات باش كيتكون. ونذكر قلت في الدرس إذا كان عندي جسم صلب أيوني كيتكون من الأيونات ام بي بلس و إكس كيو موان. شنو كنت كندير؟ كناخد الموجب وكنحطو هنا على اليمين، والرقم الشحن ديالو كنديرو هنا لتحت بالنسبة لهذا. السالب كيكون هنا، والرقم ديالو كنعطيه هنا. الرقم هذا هو كيو يكون هنا. فهذه هي الصيغة. كيفاش كندير؟ كناخدو قلت الأيون الموجب كنديروه هنا على اليمين، السالب كنديروه في اليسار، والرقم الشحن الموجبة كنعطيه رقم الأنيون هنا لتحت، والرقم الشحن السالبة كنعطيه عدد الكاتيون هنا لتحت. نطبقوها. عندي الموجب هو الكا، غندير كا بلس، إذا كا بلس هو الموجب غنديرو في اليمين، وفي اليسار، وبي ار غنديرها في اليمين. إذا كا بي ار. هنا الرقم اللي عندي هنا هو واحد، إذا غنكتبو تحت بي ار هنا غنكتبو، كان خصني نكتب واحد ولكن مكنكتبوش. هنا عندي شحنة وحدة، إذا هنا تحت خصني نكتب واحد. نجيو هنا عند الحالة الثانية، إذا عندي ا ال 3 بلس هو الموجب غنديرو هنا على اليسار، و اف موان اف هو السالب غنديرو هنا. إذا هنا ا ال عندها 3 ديال الشحنة الموجبة غنكتبها رقم صغير هنا تحت اف، و اف عندها رقم هنا مكاينش يعني واحد غنكتبوه بلا ما واحد بلا ما نكتبوه. وإذا هنا ان ا بلس و اس 2 موان. إذا هنا ان ا بلس، بالنسبة ل ان ا بلس هي الموجبة غتكون هنا على اليسار، و اس هي السالبة غتكون على اليمين، والرقم اللي عند اس الفوق نعطيه الان هنا لتحت، واللي عند ان اللي هو واحد نكتبو هنايا تحت اس. إذا هادو هما الصيغة ديال الصيغة ديال الأجسام الصلبة الأيونية اللي كتكون من هاد الأيونات هادي. السؤال الثاني الآن عطاونا العكس، عطاونا الصيغة ديال الأجسام الصلبة الأيونية وطلبوا لنا معادلة الذوبان ديالها في الماء، يعني شكون هما الأيونات اللي غنرجعو عليها فاش غتفكك. إذا مثلا عطاونا كاي، أيضا عطاونا سي يو بي ار 2، هنا أيضا عندي سي يو بي ار 2. شوفوا عندنا ان ا 2 ان ا 2 سي او 3، عندنا ان ا اش سي او 3، عندنا ا ال 2 اس او 4 3، عندنا ا جي ان او 3، عندنا ام اش 4 سي ال، عندنا كا بي او 4. هادو هما الأجسام اللي عندنا اللي غادي نحاولو نكتبو لهم معادلات الذوبان ديالهم. نبداو بالأول اللي هو كاي. إذا كاي حالة الذوبان ديالو في الماء اش كيتفكك. إذا أنا شفت بأن هذا اللي كيكون هنا على اليمين كيعطي الأيون الموجب، وهذا اللي هنا يكون هو السالب. إذا هذا يكون موجب كا بلس، و إي يكون السالب موان. وقد هاد الآلة اللي كتكون عندي هنا لتحت كنعطيها الشحن الفوق. إذا هنا عندي واحد نكتبها كيما هي. الآن الجزء الثاني سي يو بي ار 2. إذا هنا هادي فاش كتفكك في الماء شنو غادي يعطيني؟ غيعطيني هاد السي يو هي الموجبة وهاد الجوج غطلع الفوق، غتولي هي السي يو 2 بلس. إذا هاد الجوج كطلع لهنا كنديرو شحنة موجبة هنايا وكنطلعو هاد الجوج لهنا، غادي كنديرو شحنة سالبة نطلعو هاد الرقم اللي كاين هنا الفوق. إذا سي يو 2 بلس زائد بي ار
موان. وكنشوف الموازنة، أنا عندي هنا وحدة ديال السي يو، عندي هنا وحدة السي يو، عندي هنا جوج ديال البي ال، أنا عندي وحدة نضربها في جوج. هذا صحاح هادي، صورتها هي السي يو بي ال، هذيك المعادلة اللي عندنا. بنفس الطريقة هنايا، إذا قلت هذا اللي في هاد القسم هنا، هذا غيكون موجب، هذا غيكون سالب، هذا الرقم هذا اللي هنا غنطلعو لهنا يولي جوج، ولكن هنا ننتبهو بأن هاد الثلاثة هادي راه غير الأكسجين بوحدو، يعني هادي غتكون تما الأيون سي هو سي أو 3 دو موان، إذا هاد 3 هادي راه غير ديال أو ماشي ديال سي أو. لو كان كتهضر معاك سي أو وكل ثلاثة، عاد هاد الثلاثة نهزها ونطلعها لهنا الفوق، إذا هاد الثلاثة هادي راه غير ديال أو، إذا مكنطلعش، إذا هاد العنصر كلو هذا بحال مكتوب هنا تحتو واحد، إذا ما نطلعو هنا والو، غنديرو كيعطينا ان ا بلس زائد سي او 3 دو موان. وكنمرو الموازنة، إذا نمرو الموازنة عندنا جوج ديال ان ا هنا وحدة نضرب هنا في جوج، إذا هادي هي المعادلة. إذا الكربون هنا وحدة هنا وحدة و ثلاثة ثلاثة، والشحنة راهم موازنين. بالنسبة لعند هادي ان ا سي او 3 دا شنو قلت؟ كنقسم ها هنا، إذا هذا الموجب ها هو، وهذا يكون السالب. إذا قلت هنا عندي رقم واحد، إذا غطلع هنا واحد، إذا هاد الثلاثة قلت راها غير الأكسجين ماشي ديال هذا كلو ديال اش سي او عليه كلو 3، إذا ما غنحركهاش، إذا هذا كلو راه بحال مكتوب هنا تحتو واحد، غتبقى هنا واحد، إذا غتدير بأن كيعطينا ان ا بلس زائد اش سي او 3 موان. هذا هما هادو. نجيو الآن لهنا AL2 SO4 3 نقسم هنا، إذا هذا هو الموجب، وهاد الثلاثة الآن لاحظتوا بأنها على هذا الأيون كامل، إذا هذا كله عنده ثلاثة نطلعها الفوق، إذا غادي 3 بلس، وهاد الجوج غتطلع لهنا، وبما أن في اليمين هو الأيون السالب، إذا غادي تعطينا AL 3 بلس زائد SO4 دو موان. إذا قلت هاد الأرقام هاد الجوج طلعت الفوق، وهاد الثلاثة طلعت لهنا. إذا هنا بنفس الطريقة، إذا نقسم هنا، إذا غتجينا هي أ جي بلس زائد ان او 3 موان. هنا إذا ان اش 4 سائل، إذا نقسم هنا، إذا السائل معروف بأنها كتحول السائل لموان، إذا هنا غتجينا هو ان اش 4، إذا هذا هو النوع كله، لأن هاد اش نضربها غير ديال اش ماشي ديال ان اش كلها. الحمد لله. العفو. بالنسبة قلت هنا ان اش هذا يعطينا الايون الموجب ها هو، وهذا السالب غيكون الايون السالب. الطريقة اللي كتبنا ديال كا بي او 4، إذا نقسم هنا، إذا هذا كيعطيني كا بلس زائد بي او 4 موان. إذا هكا كتقدروا يا إما من خلال الصيغ ديال الأيون، الرموز الأيونات اللي كتكون مع الجسم الصلب الأيوني نلقاو الصيغة ديالو، أو لا من خلال الصيغة ديال الجسم الصلب الأيوني نعرفوا الأيونات اللي غتنتج عليها من بعد ما معادلة الذوبان. إذا الجزء الثاني الآن، والجزء الثاني قالوا لك ذرة الأكسجين أكثر كهربائية من ذرة الكربون، بين إن كانت الجزيئة الخطية CO2 قطبية. بالنسبة للكربون الصيغة ديالو هي هذه، بالنسبة للأكسجين عنده بهذا الشكل، وهنا الأكسجين عنده على هذا الشكل، عنده 6 إلكترونات الطبقة الخارجية، إذا كيتوزعوا بهذه الطريقة جوج جوج واحد واحد، هنا واحد واحد واحد، وهنا جوج جوج، إذا هادو كيتسموا الأزواج الحرة، وهادو هما اللي غيبقاو يدير بهم روابط، إذا غتكون هنا رابطة وهنا رابطة، هنا رابطة وهنا رابطة. إذا الصيغة غتكون ديالها هي هكا. إذا الآن اللي كيهمنا هو أن نعرف بأن الأكسجين أكثر كهرباء سلبية، أو أكثر كهرباء سلبية من الكربون. اش كيعني أكثر كهرباء سلبية؟ يعني فاش يدير الأكسجين والكربون رابطة تساهمية، الأكسجين والكربون فاش يديروا رابطة تساهمية، الإلكترونات كيكونوا حدا الذرة أكثر كهرباء سلبية، إذا غيكونوا قرابين لهنا من الأكسجين. وشفنا بأن هذا كيخلي كتظهر شحنة جزئية سالبة على الأكسجين، والشحنة الجزئية موجبة على الكربون. نحاول نطبقوا هذا الشيء هنا. إذا في الرابطة الأولى الإلكترونات غيكونوا
حدا الأكسجين هنا. إذا غتجي هاد الرابطة تعطي واحد تيتا موان وهادي غتظهر لها تيتا بليس. أيضا هاد الرابطة هادي الإلكترون ديالها غيكونو قرابين للأكسجين، إذا هذا غيزيدها واحد تيتا موان الأكسجين، غيوليو عندها جوج تيتا موان ولا جوج تيتا بليس. نفس الشيء غيوقع هنا، إذا الإلكترونات غيكونو قرابين هنا إلى عند الأكسجين إذا عطوها جوج تيتا موان. إذا الآن نبحث هذا هذا غيجيو واحد جوج تيتا بليس وواحد الآخر غيوليو عندنا 4 تيتا بليس. إذا الآن إذا بحثت على المرجح ديال الشحن، إذا المنطقة فين كتجمع الشحن السالبة، مرجح الشحن السالبة هو هنا. الشحن الموجبة هذه مجموعة في النقطة هذه. هذا مرجح الشحن الموجب. الآن بحثت على المرجح الشحن السالبة، يعني غتقول المنطقة فين كتجمع الشحن السالبة. إذا كنشوف بأن كندير جوج ديال الشحن سالبة هنايا وجوج شحن سالبة هنا، إذا هادو بجوج بحال كيتواجدوا المرجح ديالهم هنا، إذا المرجح ديالهم كيكون بيناتهم هنا. إذا هادي هو مرجح الشحن السالبة. إذا في الأخير شنو لقيت؟ بين مرجح الشحن الموجبة ومرجح الشحن السالبة كيتطابقوا، 4 بلس مطابقة مع 4 موان، هذا كيؤدي لأنها كتولي منعدمة. إذا مرجح الشحن الموجبة في جزيئة C O2 يتطابق مع مرجح الشحن السالبة، وبالتالي إذا الجزيئة ستكون غير خطية. الجزيئة وبالتالي جزيئة CO2 غير خطية. إذا نسال عن الكرة السلبية من خلالها كنقدرو نحددو واش جزيئة قطبية ولا لا. وكما شفنا في الدرس ما يكفيش ماشي ضروري غير باش يكونوا الكرة السلبية ديال الذرات اللي كيكونوا جزيئة مختلفة باش تكون جزيئة قطبية. قد حتى البنية الهندسية كتحكم، حيت أن البنية الهندسية خصها ما تسمحش لمرجح الشحن الموجبة يتطابق مع مرجح الشحن السالبة. السؤال الثاني الآن كيقول هل الجزيئة الخطية HCN، الجزيئة الخطية HCN قالنا بأنها خطية قطبية، علما أن ذرة الأزوت أكثر كره سلبية من ذرة الكربون. إذا الأزوت N أكثر كره سلبية من الكربون، الكربون أكثر كره سلبية من الهيدروجين. إذا كنا الكره السلبية كتخليني نشوف فين شكون الذرات اللي غيكونوا قابلين لها الإلكترونات. إذا نصور هنا الروابط ديالنا، إذا نشوفوا البنية التنتيجية باش نعرفوا الروابط. إذا الكربون كنا عنده 4 الإلكترونات في الطبقة الخارجية كيتكتب بهذا الشكل، الأزوت عنده 5 الإلكترونات في الطبقة الخارجية إذا غيكون على هذا الشكل، كنوزعو 4 وكنبداو ندوبلو. الهيدروجين عنده إلكترون واحد. إذا هذه غدير واحد الرابطة مع الأكسجين مع الهيدروجين، هذه رابطة، هذه رابطة هنا وهذه رابطة هنا، غتكون على هذا الشكل CNH. إذا الآن نمشيو نشوفو التوزيع الإلكترونات فيها الكل، نشوفو الرابطة CH. إذا شكون اللي أكثر كره سلبية؟ هي الكربون. الكربون يكون قريب للإلكترونات، إذا هذا يكون عندها تيتا بلس وهذا يكون عندها تيتا موان. إذا هذا يكون عندها شوية الشحن السلبية زايدة وهذا يكون عندها شوية الشحن الموجبة زايدة. نشوفو الآن بالنسبة للأزوت شنو غيتصرفوا هذا. إذا الأزوت هو الأكثر كره سلبية، إذا هذه غتعطي واحد تيتا موان وهذه غتعطي تيتا موان وهذه غتعطي تيتا موان، إذا 3 ديال تيتا موان. علاش؟ لأن الإلكترونات يكونوا قرابين له. إذا هذه غيكون عندها ديال 3 ديال تيتا بلس اللي جاوها من هاد الروابط، 3 تيتا بلس مع وحدة ديال تيتا موان هي كيوليو عندها جوج ديال تيتا بلس في الأخير. إذا هنا بحال هذا الكربون عنده جوج ديال تيتا بلس. الآن نحاول نبحث على المرجح ديال الشحن. بالنسبة للشحن السالبة كنشوف بأنها مجمعة هنايا، إذا هذا هو مرجح الشحن السالبة. الآن مرجح الشحن الموجبة بحال التماثل في كاين، إذا عندي هنا جوج موجبين وهنا وحدة سالب موجبة، إذا المرجح فين غادي يكون هنا بيناتهم، فين بالضبط؟ في الثلثين ديال المسافة هذه. إذا هذه المسافة قسمناها على 3، في هذه النقطة هذه كاين مرجح الشحن الموجب. الآن كنشوف بأن مرجح الشحن الموجبة مع مرجح الشحن السالبة لا يتطابقان، وبالتالي الجزيئة قطبية. علاش؟ لأن فيها واحد الجهة
فيها الشحن موجبة، واحد الجهة فيها شحن سالبة. غنكتب عندي هنا بما أن مرجح الشحن الموجبة في جزيئة HCl لا يتطابق مع مرجح الشحن السالبة، فإن الجزيئة قطبية.